السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا. وأجل مسمى عنده. وأجل مسمى عنده. وأجل مسمى عنده. ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض. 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 يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. ويعلم ما تكسبون. ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا من آية. ठीक है, पहले आयतिन है फिर आयात है. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. إلا كانوا عنها معرضين.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم फिर से نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين फिर से ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك फिर से ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون फिर से ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ملكا لقضي الأمر फिर से ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون फिर से पढ़ें ध्यान से ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون सबकी पेंसिल्स हाथ में है ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم फिर से ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله قل لله كتب على نفسه الرحمة كتب على نفسه الرحمة फिर से كتب على نفسه الرحمة نفسه الرحمة نفسه الرحمة आखिर में हाँ को वाज़ेह करें نفسه الرحمة كتب على نفسه الرحمة كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون وله ما سكن في الليل والنهار وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم وهو السميع العليم قل أغير الله
أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم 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 ولا تكونن من المشركين ولا تكونن من المشركين ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه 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 وذلك الفوز المبين وذلك الفوز المبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو फिर से वई हमजा के नीचे जेर है وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق عباده وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير وهو الحكيم الخبير قل أي شيء أكبر شهادة قل أي شيء أكبر شهادة أكبر شهادة أكبر شهادة أكبرون है أكبر फिर से قل قل أي شيء أكبر شهادة قل الله قل الله
شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون फिर से सुभान